من مدينة يانان المقدسة في الصين إلى تمثال لينين في روسيا ومتحف كارل ماركس بألمانيا، سياح يصل عددهم إلى المليار وأحيانا 4 مليارات، يحجون بهدف واحد ومقصد واحد في إطار سياحة يصبغها لون واحد، إنها السياحة الحمراء، سياحة الترفيه بنكهة شيوعية. كما اتخذ الحزب الشيوعي منذ بداية تأسيسه اللون الأحمر رمزاً ودلالة عظيمة على الخطوط الحمراء سياسياً وعسكرياً، لون أتباع الحزب اليوم السياحة بهذا اللون أيضاً، فأطلقوا على سياحتهم اسم السياحة الحمراء نسبة إلى الحزب وكل ما يتعلق بالتراث الشيوعي من أحداث وذكريات وأشخاص أو مواقع، إذ يتحول أي حدث له ارتباط بالشيوعية إلى موسم لهذه السياحة، لتستقطب الصين في تلك المواسم الملايين بل المليارات أحيانا من السياح من داخل الصين وخارجها، من المهتمين بالسياحة الحمراء والداعمين للشيوعية ورموزها. ومنذ عام 2004 برز اهتمام الصين بهذه السياحة، والتي تعتبرها السياحة الوطنية الأولى في البلاد، بينما يرى باحثون أن ما تقدمه الصين من خلال سياحتها هذه مجرد تزوير للتاريخ وغسيل دماغ صريح وبشكل علني، خاصة أن هذا القطاع شهد نمواً كبيراً مؤخراً في الصين مع الاهتمام الكبير من الزعيم الصيني شي جين بينغ به منذ بداية حكمه عام 2012، حيث شهدت مواقع السياحة الحمراء في الصين نهضة كبيرة وتوسعاً ملحوظاً مع الدعاية الرسمية الكبيرة التي تهدف إلى ترويج أهمية تاريخية وثقافية للحزب الشيوعي، بداية من القرى التي شهدت أحداثاً مهمة ترتبط بالحزب، ومروراً بالنصب التذكارية للقادة الشيوعيين مثل كارل ماركس، حتى أنه قد يشمل شجرة ربما غرسها قائد شيوعي يوماً ما. ومؤخراً لم تعد هذه السياحة تقتصر على الصين، إذ دخلت دول عديدة على الخط للاستفادة من المردود العالي لها، إذ عرضت ألمانيا وروسيا على الصين التعاون لمد جسور لدعم هذه السياحة في البلدين. كارل ماركس ولينين نجوم السياحة الحمراء. من أهم المناسبات التي تعد موسماً نشطاً للسياحة الحمراء تلك المرتبطة بالفيلسوف السياسي كارل ماركس، الأب المؤسس للشيوعية والمولود في مدينة ترير الألمانية، وهو مما جعلها من إحدى الوجهات المهمة للسياحة الحمراء، إذ أصبح المنزل الذي ولد فيه ماركس بالمدينة متحفاً يحمل اسمه ويستقطب السياح من كل أنحاء العالم خاصة الصين، التي أهدت المدينة الألمانية تمثالاً برونزياً لماركس نصب أمام المتحف الرئيس في ميدان زيمونشتيفت بلاتس يحج إليه مئات آلاف السياح، خاصة في ذكرى ميلاد الفيلسوف، إذ أحصت المدينة 150 ألف سائح صيني سنوياً، أي أكثر من عدد سكانها البالغ 115 ألفاً، أتوا جميعهم لزيارة الأب المؤسس للشيوعية. وعلى خطى الصين وبالتعاون المباشر معها سعت روسيا إلى تشجيع السياحة الحمراء، وأولت المعالم الأثرية ذات الرمزية الثورية للاتحاد السوفيتي اهتماماً خاصة أن روسيا غنية بالمواقع ذات الأهمية الكبيرة للشيوعيين وأتباعهم، ومن أبرز هذه المواقع قصر الكرملين، أشهر معالم روسيا التاريخية والمبني في القرن ال19، والساحة الحمراء التي لها أهمية تاريخية كبيرة مرتبطة بالتاريخ الشيوعي بروسيا، والتي اكتسبت أهمية كبيرة بعد قيام الثورة الروسية عام 1917، إذ شهدت تشييع الجنود الذين قتلوا في الثورة. كذلك كانت الجماهير تحتشد فيها للاستماع لخطابات القياصرة والقادة قديما. ومن المواقع المهمة والتي تعد وجهة أساسية للسياحة الحمراء في روسيا ضريح الزعيم الشيوعي السوفيتي لينين وسط الساحة الحمراء، إضافة إلى ضريح يقف أمامه حارس لا يسمح له بالتحرك مهما حدث، وأحيانا تشعر أن حتى جفنه لا يرف ولا يرمش، ويسمى هذا الضريح ضريح الجندي المجهول. كما تتناثر حول الساحة مجموعة من الأبنية الحمراء الرائعة التي لها دور أيضا في السياحة الحمراء. الصين معقل السياحة الحمراء.
مواقع كثيرة ومبان وتماثيل جميعها تشكل وجهة مهمة للسياحة الحمراء في الصين. ونتيجة اهتمام الحكومة الصينية بهذه السياحة، أكدت بيانات رسمية استقبال الصين 4 مليارات سائح في مواقع السياحة الحمراء خلال الأعوام 10 الماضية، العدد الذي يتزايد بنسبة ثابتة سنويا تبلغ 16%. ومن أبرز المواقع التي تنشط فيها هذه السياحة بالصين مدينة يانان، حيث كان مقر قيادة الحزب الشيوعي الصيني والجيش الأحمر، إضافة إلى جبل جينغانغ الذي شهد تشكل أول قاعدة للجيش الأحمر، ومدينة شاوشان حيث ولد ماو تسي يونغ مؤسس جمهورية الصين الشعبية وزعيم الثورة الصينية، وغيرها. ارتباط روحي بالتاريخ. يرى المهتمون بالسياحة الحمراء أنهم من خلالها يرسخون قيم الاشتراكية التي يؤمنون بها ويحرصون على تقويتها، ويحرصون أيضا على الاطلاع على إرث القادة الشيوعيين ومقتنياتهم، مع إقامة فعاليات غنية بالعروض الفلكلورية مثل عرض الأفلام ثلاثية الأبعاد القصيرة والتي تتحدث عن المعارك التاريخية للشيوعيين ضد اليابانيين والكومينتانغ. ويرى الشباب الصينيون أنها تزيد شعورهم بالفخر بهويتهم الوطنية، وبالتالي تجذبهم وتشد انتباههم أكثر نحو السياحة الحمراء، وهو ما يؤكده القائمون على هذه السياحة، حيث إن الترويج لها في رأيهم لا يقتصر على السعي للربح المادي فقط وزيادة العائدات من السياحة التي تساهم فعلا في إنعاش الاقتصاد الصيني، بل أيضا من أجل زيادة الصلة بين الشباب الصيني وتاريخ وطنه ورموزه، وأيضا في إطار استراتيجية يتبعها المسؤولون الصينيون لتعريف الجيل الجديد بتاريخ الحزب وتذكيرهم الدائم بالتضحيات التي قدمها للدفاع عن الأمة الصينية، ووضعهم في حالة فضول دائم للتعرف إلى مراحل تاريخهم المهمة، مثل مسيرة الجيش الأحمر الكبرى التي سار خلالها الثوار أكثر من 9000 كيلومتر لعام كامل، وغيرها من الأحداث والتفاصيل المهمة التي يحرص الصينيون في المراكز العليا على أن لا ينساها أبناء الصين، وأن ينجذب إليها ويرتبط بها الآخرون من خارج الصين. والسياحة الحمراء هي خير وأسهل استراتيجية تعتمدها الصين لذلك، ويبدو أنها تنجح في تطبيق استراتيجيتها هذه، وهو ما يتضح من الأرقام المتزايدة للمهتمين بهذه السياحة. فهل كنت يوما من المهتمين بالسياحة الحمراء؟ وما هو المكان الذي زرته كسائح ضمن فعالياتها؟